السلام عليكم الاخوات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ كي دايرات مع الصحة؟ اش كتعاودوا؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا سيدي ربي. الاخوات، جبت لكم واحد الحليوه اللي المقادير ديالها ساهلين ساهلين بزاف وبساط. وشوفي كي كتخرج، ها نتوما شاركتها معكم، شوفوا كي كتخرج وشوفوا شحال خرجت ليا هذه. الاخوات، هذه راها 125 ديال الزبدة فقط، 125، يعني ال paquet ديال المارغرين قسمتها على جوج، والدقيق وداكشي اللي في الدار. المهم نتوما غتشوفوا معايا المقادير وشوفوا كي كتخرج الحليوه راقية وزوينه. ها نتوما شوفوا. المهم غير اللي بقات الاخوات معايا حتى كملت الفيديو باش ما ننساهاش، ما تنساوناش الاخوات من les likes، الله يستر اموركم. كنجيبوا لكم حليوات اللي زوينين وداكشي اللي كنديروا في الدار كنشاركوا معكم، ما تنساوناش من les likes. واللي ما عمرها شافت القناة يعني تتفاعل معنا وتتابعنا في القناة. يلا دوزوا معايا للكوزينه الاخوات. والاخوات ها هما دابا المقادير غادي نشاركهم معكم. شوفي عندي ربعه ديال الزبدة ديال المارغرين، غادي ندير غير نصها، يعني 125 غرام. ها هي، نتمنى يكون هادشي كيبان لكم. وعندي هنا كاس مع عامرش ديال السنيده، كاس مع عامرش، الكاس ديال العنبه، المقصود بالكاس هو كاس العنبه. وعندي هنا واحد الخماره فانيه. مقادير زعما صراحة في المتناول، ماشي. ها هي ديك الخماره، خمارة فانيه. وعندي هنا واحد القبيصه ديال الملحة لتصحيح الذوق. غادي نضربها البنات بعدا، هادو نديرهم بيدي هكا معكم يولوا على شكل pommade، على شكل pommade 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 بحال. وغادي نتلاقى معكم بعد ما البنات غير دخلت السنيده شوية في هاد الزبدة، غير دخلتها واحد شوية. غادي نضيف دابا البنات جوج بيضات، ها هي البيضة الاولى وها هي البيضة الثانية. ندخلها حتى هي مزيان ونتلاقى معكم. صافي دخلها مزيان باش تقاد. ها هي البنات دخلت دوك جوج بيضات. دابا غنضيف عليهم البنات نصف كاس ديال الزيت، ها هو نصف كاس ديال العنبه، تنقصد بالكاس كاس العنبه. هذه حليوه قلت لكم البنات اللي هي راقية يعني شكلا ومذاقا وزوينه في الشوفه ديالها وكيتواتى مع هذاك الكركاع مع داك الشوكولاط. ودابا تشوفوا معايا التقطيعه ديالها كيفاش تدير لها. المهم صراحة زوينة زوينة وسهلة. شوفوا المقادير راني تنشارك معكم، ما فيهاش كثرة المقادير. دابا هنا البنات عندي هنا تقريبا واحد جوج معالق ديال الكوك، داك الكوك المدم، غير جوج ما كاملينش انا كاع جوج. الا عندكم جوج معالق يعني بحال معلقات دوك الكبارات ديروهم. انا عندي هنا ما كاملينش جوجات. هو هذا كيبقى البنات اختياري، هذا الكوك على فكرة كيبقى اختياري، كيعطيها هو الصراحة. كون لقيت انا جوج عامرات مزيان نديرو كيعطيها واحد المذاق اكثر، يعني تيكون زوين بزاف. كاين انا هادشي اللي بقى ليا مع استهلكتو بزاف. هاد الكوك المدن الصراحة كنستهلكو انا بزاف في الدار. دابا البنات غادي نزيد واحد راس، هانتوما شوفوا دابا هادي راه الخماره حمراء عندي انا، كنت كاباها بزاف هنا. الراس ديال المعلقة شوفوا بحال هكا لا غير، صافي. وغادي نبدا نضيف الدقيق en même temps. ها الكاس الاول، ها الكاس الثاني، ها الكاس الثالث، ياك هادو ثلاثة الكيسان. العجين بعدا هادو نجمعهم ونتلاقى معكم. حلوة البنات باش تجيكم سهلة، ما تبقاوش تمعكوا فيها، يعني كدوري غير بالصبعان ديال اليدين هكا، ما تبقاوش يعني الحلوة تعجنوها بحال العجينة، غير هكا وانت كدوري وكتجمعي غير بحال هكا. دابا ومازال خاصها الدقيق، غادي نحطها هكا ونزيدها البنات نعمر الكاس، نضيف ليها الكاس الرابع. دابا هذا راه الرابع البنات ديال العنبه، جمعوا بها، جمعوا نتلاقى معكم. دابا البنات بالحساب راه دخلت فيها 4 الكيسان ديال الدقيق ومازال هي باغا الدقيق. ها هو دابا نص كاس عندي هنا، غنبقى نزيد ونجمع نص كاس هذا، يعني 4 الكيسان راه دخلوا ديال الدقيق عامرين. الاخوات، العجينة ديالي هي تجمعات 5 د الكيسان تقريبا، وهي باقا هشيشه وعمدا بغيت نخليها زعما هكا باش تبقى الحلوة تعضي فيها وتكون زوينة. 5 د الكيسان غادي نديرها البنات دابا فواحد الميكه، وغادي نحطها في الثلاجة حتى تبرد واحد شوية شي 20 دقيقة ولا هكاك على ما نجمع هادشي، وغادي نرجع ونبدا نشكل معكم. والاخوات بعد ما دخلتها للثلاجه خليتها واحد شوية تبردات، جيت قسمتها على جوج غير باش تلقى l'espace فين نديرو ما. وهاني ضربت هذا شوية، درتو بين واحد جوج ميكات بحال هكذا، وضربتو درتو بالمدلك هكا. ودابا غادي نبدا نقطع فيها، نتوما غادي تشوفوا التقطيع معايا. خصكم البنات تخليوها واحد شوية باش نوريكم كيفاش السمك ديالها يكون شوية غليظ، حيت غادي دار بوحدها. شوفوا السمك ديالها كيفاش غادي نخليها نتوما، حيت هي ما غادي تلصق ما والو. وها نتوما يا البنات، انا دابا غنبدا نقطع فيها. شوفوا عندي هاد القطاعه اللي عنده البنات، اي قطاعه بغا يديرها يديرها. عندك شتي لا ما عندكش كاع، بلاتي نوريك واحد الكاس عندي ما عرفتش شنو هو، تيقولوا لي الكاس د حياتي دوك الصغيورين، غير هذا تقطعي به. شتي لا ما عندكش كاع تقطعي غير بهذا ويجيو دائريين. غير انا عندي هذا الشكل عجبني، هذا عجبني، وكان عندي قديم الصراحة، هذا الشكل قديم بزاف شحال هادي، وقلت عجبتني، جاتني فيها هاد الوريده. بلاتي نوريكم الوريده كيفاش جات فيها البنات، بلاتي شوفوا كيف جات فيه. صافي وقلت نديرو بها. خدامه في الحليوه ديالي، ها نتوما واحد الطاوه دخلتها للفران بعدا بحال طاوه قد هادي. ايوا هاني كنصاوب هنا كنحطو، ما عنديش الطاوه تنحطو غير في هذا تنوجدو. ايوا العجينة راه باقا. السلام عليكم الاخوات. الاخوات انا اختصرت لكم الفيديو. المهم بعد ما طابو حتى طابو كاملات هانتوما كيف كتشوفوا، خليتهم، وجيت ذوبت الشوكولاط. ما بغيتش الصراحة الفيديو يجيكم طويل، هادشي علاش ذوبت الشوكولاط في حمام مريم، درت واحد الكاسرونه تذاب الشوكولاط ديال الكالا، هذه هي النوعية اللي كنستعمل انا، وزدت ليه واحد المعلقة ديال الزيت الرومية. درت تقريبا البنات هادشي بالضبط، اش نقول لكم شحال كفاني، شي 24 حبه ديال الشوكولاط، 24 مربع ديال الشوكولاط. وفاش ذوبته بديت نلصق ليه هاد الكركاع، تنكبها بالمعلقه هكا وتندير عليه الكركاع. وها هادشي اللي خرجات ليا، كلاو منها ولادي واحد جوج حبات ولا ما عرفت 3. ها هي هادشي اللي خرجات ليا، ها انت يا اختي شوفي. وكتجي الصراحة كتجي في الشكل ديالها، راه كتعاوني ولدي شي وحده لاصق فيهم الشكلاطه. الصراحة البنات كتجي واعرة، كتجي واعرة، جربوها على حسابي. انا الاساس اللي طولت معكم فيه وريتكم هو المقادير، مشيت معكم دقه دقه شفتوا المقادير صافي. اما داكشي ديال الشكلاط ذوبته بحمام مريم ديال الماء من تحت داب، والكركاع ما تديرش كركاعه كاملة نصها، كندير مرة هكا شوية مرة هكا صافي. هادشي اللي كاين. بدات بقيتو معايا حتى لهنا، les likes ما تنساوش. الى فيديو قادم ان شاء الله.